تحية طيبة ومرحبا بالجميع في هذا الفيديو هذا اللي غادي نقربوكم فيه من الجولة السياحية والحفل ديال الشاي وحفل تتويج المتوجين برسم مسابقة الرسم عن بعد اللي نظمتها مؤسسة دار الشباب الزرقطوني القصيبة بمنطقة أفلاني فران. فلن أطيل عنكم، المرجو الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس والضغط على زر الإعجاب والمشاركة بالتفاعل ديالكم مع المحتوى ديال الفيديو. فنترككم مع كلمة لمسؤول دار الشباب الزرقطوني والقصيبة وابتسامات رواد ورائدات ورواد دار الشباب وبعض المتوجين في هذه المسابقة هذه ديال الرسم. وارتأت المؤسسة أنه ما يمكنش غادي نربحوا واحد ولا زوج، وإنما غادي يربحوا كاع دوك المشاركين كاع هادو راه على شرفهم دارت هاد الحفلة هادية بهاد المناسبة تكريما لهم وللآباء ديالهم اللي شجعوهم من طبيعة الحال، لأن هادشي كيفرح وكيزيد يوسع القاعدة ديال الرواد ديال دار الشباب. ما ننساش نوجه الشكر للرواد الرفاق ديالنا، نوجهوا تحية للسي محمد خراز، الاستاذة هاجر، السي الحسن بلقاس، وما ننساوش نوجهوا الشكر للاخ زيد اللي استقبلنا هنا في المؤسسة ديالو، والشكر لسائق السيارة اللي جابنا من طبيعة الحال، والشكر كيتوجه للجميع للاباء ولكم انتم من طبيعة الحال. اذا هذه الحفلة كما قلنا غادي تكون بداية لحفلات اخرى وانشطه اخرى ان شاء الله. بسم الله زيد. السلام عليكم، معكم علي الجراري رائد من رواد دار الشباب القصيبه. هذا النهار هذا قررت المؤسسة ان دير واحد الحفل لفائدة المتفوقين في مسابقة الرسم اللي اسستها مؤخرا. المهم حنا جيت سعداء بهذا النشاط هذا اللي ممكن نقولوا انه وصل للمستوى المطلوب. كيما شفتوا الابتسامات ديال الاطفال والمتفوقين، ف نقولوا انها وصلت للمستوى المطلوب. رواد دار الشباب الزرقطوني، انا تنشكر بزاف السي يوسف والمتطوعين اللي جابونا لهنايا باش نشوفوا الطبيعة وخرجونا من الدار. بسم الله الرحمن الرحيم، كنشكر السي يوسف والسي بلقاس على هذا النشاط الجميل والرائع، لحقاش كنا دايرين واحد المسابقة ديال الرسم، اليوم كان النتائج جد متشرفه جد مشرفة للاطفال والامهات ديال الاطفال اللي كما شفتوا راه كان الحضور جد طيب. وكنشكر دار الشباب الزرقطوني القصيبه وروادها اللي نظموا هذه المسابقة، وكان كلشي على ما يرام، وشكرا. السلام عليكم، اليوم خرجنا السي يوسف من الدار ودرنا لواحد البلاصة اللي زوينة، وخرجنا من الدار ومشينا للطبيعة زوينة بزاف. كنشكر السي يوسف، انا رائدة من رواد دار. اليوم نظمت دار الشباب الزرقطوني حفل تكريمي بمناسبة ديال المسابقة والمتفوقين في المسابقة ديال الرسم. وبهذه المناسبة تنشكروا كل الاطر اللي وقفات على هذا النشاط، وشكرا. اللي جبنا لهذا المنظر الجميل وجبنا لواحد المقهى، كنشكرو بزاف. انا رائدة من رواد دار الشباب، كنشكرو السي يوسف والجمعية دار الشباب على هذه المبادرة هذه، وانا فرحانة بزاف لحقاش خديت هذه الجائزة وتلاقيت مع اصدقاء اخرين. وكنشكر استاذ يوسف فاضل على هذا الاحتفال اللي دار لينا. شكرا هذه المبادرة ديال دار الشباب على هذه الجائزة، وانا فرحانة بزاف حيت شديت هذه الجائزة، وشكرا بزاف للاساتذه وكاع اللي مشاركين في هذه المبادرة. كنشكروا على هذه المبادرة ديال هذا الاحتفال، كنشكروا بزاف على هذا الاحتفال اللي دار لينا.